ايوه اسمه السوق الزراعي. هدول الداخلية حلوات. الزريعة الداخلية. هذا الممر. هذا كله داخلية بنات. مدادة هيك. بدي مدادة اللي بتنزل نزول، اسمها؟ بس بدها إضاءة عالية. شوف واحدة هاي مسبحة، عن جد مسبحة بتجنن. هاي كام؟ هاي دينار. هاي نيكرو بس بدها شمس. بدها شمس. عاد انا شوف عجبتني المسبحة غير اخذها. بدي اشي زي هاي الفكرة، فهمت علي؟ هاي مش هاي شو سعرها؟ هاي دينارين. تعطي الريحة. شوفوا هاي المسبحة. شوفوا هاي كله شجر، وهذا اللي فوق كله شجر زريعة. كيف بتمر بشارع الملك عبد الله. انا بحب الزريعة. وانا. ياي حلة التصوير. شوفوا احلى هدول الزريعات. شوفوا هون هاي الدوليات. اسمع انا بموت على الخضار، بموت على الخضار. كل شيء موجود عندهم. عندك ريحان للاكل؟ شوفي هاي ريحان. طب ريحانة. دينار. خلص اعطيني وحدة. فرجيكم وردة، وردة انهبلت عليها. فرجيكم. شوف ما لا زريعة، اسمعوا انهبلت عليها بجنن. ها هاي شو بدها؟ بدها فنجان قهوة، الله يحرمنا منه. هذا الأجواء هاي. نجيب قارورة للريحان. حلوة صح؟ اتوقع في هاي الأشكال، في هدول. هاي بدي فرجيكم. اخترت هاي القارورة، حلوة صح؟ للريحانة. هاي طبيعية، تخيلوا 12 دينار. هاي غريبة، هاي الغريبة. شوفي هاي بتلف بتلف حوالينها. فكرة رخيص، إلا ليرة ليرتين. شايفين شارع الملك عبد الله.